النجف الاشرف الزرقاء، شارع الاعلامات، العشائر كتلوه الزوار كلهم. كتلوا الزوار كلهم. كتلوا الزوار كلهم. الشرطة اجت تدخلت، خلف الله عليهم، انقتل اثنين هسه حاليا من الزوار، قتلوهم هاي النزاع العشائري، والشرطة الحماية الوطني جو هسه حاليا قريبين عليهم. هاي زوار ابو عبد الله حسين. حياهم الله، حياهم الله. كفو عليكم، كفو عليكم. لبيك يا حسين. دارك يقول الشرطة.